الله أكبر الله أكبر. أذان مديني. الله أكبر الله أكبر. أذان هندي. الله أكبر الله أكبر. عند أذان أندونيسي. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. هذا اندونيسي. أيوة. أذان مصري. ايوه. الله أكبر الله أكبر. هذا مسجد محمد علي ولا مسجد مين؟ الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله. هذا أذان. طيب آخر واحد أعطينا نيجيري ولا باكستاني؟ لا، أذان بنغالي. يلا بنغالي. الله أكبر الله أكبر. أحسنت أحسنت حبيب المليجان مكة، ما شاء الله.